السلام عليكم خوتي المغاربه، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجة العقاريه، القناة المتخصصة في العقارات بطنجه. ان شاء الله خوتي جاتكم دار تجاريه، الناس اللي باغا التجاره، باغا الموقع في دار الصحافة بالضبط، برانس القديمة مع ملعب الكبير. الدار ديالنا كتكون من ثلاثة كراجات، الكراج الاولاني والكراج الثاني والكراج الثالث. او عيرا كاملين بيبان الكراجات ديالهم، وكتديها مفروقه ملبسه بالماء والضو، مبنية بالرخصة بالماء والضو ديالها، مفروقه ملبسه، فيها ضو façade، مشمسه، مقبله، موجهة. الطريق ديال 10 د الزفت والطريق اخرى ديال 5، فيها ضو façade، فيها لاكب سلطانو سفليه زائد الطبقة الاولى وثلاثة كراجات. اكد معلومات، فيه ثلاثة كراجات وفيها سفليه لاكب سلطانو زائد الطبقة الاولى وثلاثة كراجات. الطرقان ديال 10 وديال 5، مفروقه ملبسه، مبنية بالرخصة بال permis d'habiter ديالها، بكاع يعني بنيه قانونية بالرخصه. الطريق ديال 10 تجاريه، الناس اللي باغا تفتح dépôt، باغا تكريها، باغا تفتح مشروع، باغا تدخل طوموبيله، لك حرية الاختيار في ثلاثة كراجات. بغيتي تكري واحد كراج خلي جوج كراجات، بغيتي تكريهم ثلاثه، بغيتي تكريهم جوج، لك حرية الاختيار. الدار تجارية مشمسه في دار الصحافه، 90 في الارض، في الطبقة الاولى عاطيه 100 متر، الثمن ديالها 90 المليون، 90 المليون ثمن همزه رخيصة باطل كيبيع مولات 90 المليون. كديها مفروقه ملبسه ب installation ديالها بكلشي، يقدر يناقش شي بركه، المهم مفاهمه مع مولاها. انا الدار ديالي كنخلي لك 105، اتصل بوسط العقاري سي محمد، كاينه في البرانس القديمة. المهم 90 في الارض، فوق الطبقة الاولى عاطيه 100 متر، ثلاثة كراجات، الدار مشمسه مقابله موجهة في دار برانس القديمه، الثمن 90 المليون. اللي بغاها نخليكم نمره 105 وشكرا. السلام عليكم، مع السلامة. ان شاء الله خوتي جبت لكم واحد الدار هامزه كاينه في اتجاه بلاكه العوامه، قريبا مجمعة ديال الضحى، اتجاه بلاكه العوامه. الدار ديالنا كتكون من جوج الواجهات، راه عندها جوج الواجهات، راه عند الواجهة الثانية ما صورتهاش، صورت غير الواجهة الاولى. عندها فيها جوج الواجهات، فيها السفلي والطبقة، السفلي والطبقة، يعني مفروقه ملبسه، semi-fini فقط، خصها الاصلاح، خصها la finition، خصها الزلج والقبص فقط. فيها deux façades، الطريق ديال 5 واخرى الطريق ديال 3. الطريق ديال 5، الطريق ديال 5 هي الطريق ديال الباب الرئيسية ديال الدار ديالنا، والطريق الواجهة الثانية الطريق 3. المهم فيها deux façades، السفلي والطبقة، الدار semi-finie فقط، خصها ال finition. ال total فيها 65 متر، فيها 65، مساحة كبيرة تبارك الله. السفليه فيه صاله كبيره، جوج بيوت كبارين، كوزينه كبيرة وطواليت كبير. كذلك الطبقة الثانية فيها صاله كبيرة وجوج بيوت كبارين، كوزينه كبيرة وطواليت كبير، ومبنيه بالرخصه، فيها الماء والضوء. هذه الحاجة اللي مزيانه، فيها الماء والضوء، بنيه بالرخصه، بنيه بالرخصة خوتي. كاين في بلاكات العوامه، الثمن ديالها 58، الثمن همزه رخيصه، الثمن 58 المليون، وعاد فيها المفاهمه، عاد الثمن قابل للنقاش. ساعتك اللي بغاها خليكم النمرة 105، تواصلوا بالسي محمد الوسيط العقاري ديالنا الرقم 1 في المغرب. وشكرا، السلام عليكم، مع السلامة. ان شاء الله جبتكم الجديد اليوم، جوج المنازل، مولاهم طاشرون دبني، جاو بالضبط حدا فارماسية الصفا في برانس القديمة، بالضبط فارماسية الصفا، الدار رقم 1، الدار رقم 2. اختار الدار اللي عجباتك، هما مرقمين، السفلي والطبقة، السفلي والطبقة، 55 في الارض، وفي الطبقة الاولى كيعطيو 6 مترو. الزنقة الشارع ديال 5، شارع كبير ديال 5 مترو، ومبنيين بالرخص، السيد كيبني بالرخصة، installation ديال الماء والضوء ديالهم، مفروقين ملبسين. الثمن 55 مليون، كيتفاهم، راه كينقص السيد، قال لي راه كنقص وكنتفاهم. ان شاء الله تديوهم براس مالهم، بغيتي تديهم بجوج، بغيتي تدي وحده، لك حرية الاختيار. جاو في فارماسيه الصفا براس القديمه، الثمن 55 مع المفاهمه، كنأكد عليا الثمن قابل للنقاش. اللي بغاهم ها 105 نخليها لكم، وان شاء الله تديوها براس مال، يقدر حتى يخليها 50 مليون، داك الشيء اللي كيبقى على حسب مفاهمه. المهم الدار تعجبك، تفاهم مع مولاهم وينقص لك 3 ملايين ولا 5 ولا شحال ما عطا الله، كتفاهم مع السيد. كيبني بالرخص، ب installation الماء والضوء، مفروقين ملبسين، ومطعم مزيون بزاف. وشكرا، السلام عليكم. مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجة العقارية. ان شاء الله خوتي جيتكم واحد الدار تجارية فارماسيه الصفا برانس القديمة، على الشارع 12 بزاف، فيها جوج الواجهات، فيها جوج كراجات. جوج الواجهات، فيها 60 مترو. الدار ديالنا كاينه في برانس القديمه، حدا pharmacie الصفا، على الشارع، تجاريه، الناس اللي باغا التجاره. جوج الواجهات، الطريق ديال 5 والطريق ديال 12 الزفت. الكراجات ديالها على الطريق 12، فيها جوج كراجات اخوتي. الدار هي هذه، فيها deux façades. الثمن ديالها 68 مليون، 68، 68 مليون مع المفاهمه، الثمن قابل للنقاش، فيها المفاهمه. اللي بغاها يتواصل 105. هذه كاينه اخوتي في برانسا قديمه، حدا pharmacie الصفا، تجاريه. وشكرا، السلام عليكم. ان شاء الله خوتي، الناس اللي كتقلب على شي سفليه رخيصه، خوتي الدويره ديالنا كاينه في العوامه، فيها سفلي سلطانو، سلطانو سفلي طبقه، يعني الطبقة سطح باقي ما يعني باقي ما مش مسقفه. عندك الحق تبني جوج طبقات، يعني سفلي وجوج طبقات بالرخصة ان شاء الله. المهم فيها جوج واجهات، ماشي مسا خوتي، جوج واجهات، الطرقان ديال 5 و 5 5 5، والطوموبيلات تباركي حدا باب الدار. المطعم زيهم في العوامه، تشارد العوامه خوتي. métrage 50 في الارض، ملي كتبني الطبقة الاولى راه عطيك 60 مترو. المهم بالنسبة للثمن ديالها 50 ديال المليون مع المفاهمه. وبالحق راه فيها جوج بيبان، لاحظت راه فيها باب المواجهة الاولى وباب المواجهة الثانيه، فيها جوج بيبان اخوتي. الانسان اللي بغى يكري يسكن مزيانه، يعني تقسموها، يعني فيها جوج بيبان، راه فيها باب الاولى وباب الثانيه، كل واجهه عندها باب ديالها اخوتي. المهم كاينه في العوامه، الثمن 50 ديال المليون، شي بركة المفاهمه. وشكرا، السلام عليكم.